مرحبا بكم في كوزينتي، كوزينة دو توت لي بون مامون. اليوم نشوفوا طريقة تحضير دي تارتلات على فريز. للكيفية نحتاج أول شيء عجينة فيها 100 غرام زبدة تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، لازم تكون فريمون مول تخدموها فاسيلمون. 3 مغارف تاع جوز مرحي، 3 مغارف تاع سكر غلاس، 2 مغارف مايزينا، حبيبة بيض. هنا عندي قرصة ملح، شويه على لوفور، واحد 2 قرصات على لوفور، مغرفه كبيره تاع لافاني وفرينه باش نطم. بوغ لا فارس نحتاجو اون مارمولاد دو فريز، هنا ولا معجون فراوله يكون مطحون. نحتاجو دي فريز، نحتاجو هنايا اون شانتيي، درت 3 مغارف هنا تاع غبره شانتيي مع مغرفه عطر الفراوله ودربتهم مع فنيجل تاع الماء. دربوا وشوفوا القوام حتى يولي لكم هكا ثقيل. اللي ما عندهاش عطر الفراوله تقدر دير غير ان كولورون روز. ندوزو لطريقه التحضير. بوغ لا بريباراسيون راني حطيت الزبده والسكر غلاس، نزيد لهم لا مايزينا، حبيبه البيض ونخدمهم. نضيف الجوز، لا فاني، لو سال et la levure. ونبدا نزيد لا فارين، نبدا نشفها. هنايا شوفوا كيفاش تجي شويه طريه، نروح نديرها في لو كونجيلاتور ونعاودو نتلاقاو. هنا راني عمرت جي فرونسي لي كيسات تاعي دوكا تاع سيليكون، نروح نديرهم ربع ساعه في لو كونجيلاتور يشدوا لوحديهم، من بعد ندخلهم يطيبوا على 160 درجه. انا نخدم ان ريكتانغل عالي شويه باش نسي ندير اليدين تاع الفنيجلات. غادي نسكلي فيها ماشي شابه. نسيي ندورها كي اليدات تاع الفنجال. نخدم دي بوتي اس. واصل نشكل اليدين تاع الفنيجلات تاعي، نروح نحطهم يطيبوا ومن بعد ندوزو للمونتاج. انا خرجتهم. دي فوا لي كب كيك او فون يديفورماو، واش ديروا؟ حكموا مغرفه تحطب ولا يده هكذا تاع موس ولا، وعاودوا دكوهم كي تكون العجينه هكذاك سخونه، راهم يعاودوا يولوا لبلاصتهم. في هذا الاثناء واش ندير؟ نحكمهم هامليك، شوفوا يديمولاو فاسيلمون، نحيوهم نحطوهم يبردوا. دوكا انا هنايا مطابو، نروح نحط لهم اليدين تاعهم ونلصقهم بالشوكولا، ندير كوم دو سيمون. نروح نحط لا مارميلاد او فون.
شوفوا هنا بور بليس دو كولور تفكرت بلي عندي شويه فيرميسيل شوكولا نزيد رشيتها، وراني نزيد شويه لو ناباج، صبغوا شويه كامل وين كاين لاباط تبع بورتي دو لا بريانس تخرج شابه خير. ونتلاقاو في صحن التقديم. لي تارتولات على فريز على شكل فنجان راهم واجدين، ان شاء الله تكون عجبتكم الكيفيه وتنجحوا في اعدادها، وميرسي.